بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ من الشيطان إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا بالبصر ما شاء الله ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر ما شاء الله وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر الله إن المتقين في جنات ونهر الله ما شاء الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زد فزد علم أحسن الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الله والسماء
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الله أحسن يا قارئ يا قارئ بارك الله فيك علم القرآن ما شاء الله خلق الإنسان علمه البيان ما شاء الله اللهم بارك سوى القمر بحسب والشجر والنجم اللهم بارك والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله والحمد ذو العصر والريحان الله بارك فيك فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله اللهم بارك إن المتقين في جنات ونهر ما شاء الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن
ما شاء الله ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله الله بارك الله. والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. مزيد مزيد. أحسنت يا شيخ.